خبير الشعر اللبناني. مرحبا بك السيد سليمان. أهلا فيكم. من هو أحمد سليمان؟ أحمد سليمان خبير بالشعر وخبير بالتجميل. ما هو السر وراء نجوميتكم؟ أنا ما بنعتبره نجومية، هو نجاح الحمد لله. النجاح المنتوج اللي عم نشتغل فيه، هذا المنتوج ابتكار جديد مثل ما حكينا انه بيحل مشكلة العصر اللي هي تساقط الشعر وعدم نمو الشعر ومشاكل الشعر بشكل عام. واول منتوج اللي بيعالج الشعر وبيعالج فروة الراس، يعني عندنا هذا المنتوج طبيعي، ما في مواد شيميك، حقق نتائج كثير مهمة. اول ناس نحن نبتكر هذا المنتوج، واول ناس نفحص الشعر، بنشوف شو المشكلة لنحكي بعلاجها، ما بنشتغل بطريقة عشوائية بالنسبة للشعر. كيف جاءت استدعائكم للمشاركة في لجنة تحكيم ملك جمال العرب؟ الحمد لله من بعد الفترة اللي باعتبارها أنا ذهبية بحياتي مرقت واشتغلنا فيها بعلاج الشعر وكان الصدى كثير كبير. الاشتراك بهيك مسابقة عالمية هي ضروري نكون عم نضوي على نقطة. بعتبر حالي أنا من الأشخاص اللي عالجتها واللي هي الجمال، خاصة جمال الشعر. أنا بصراحة ما كنت متوقع، يعني ما كان عندي ربط علاقات بالنسبة لهذا الموضوع، بس الحمد لله بسبب النجاح اللي حققناه بعلاج الشعر فرض على اسمي كمرشح قوي لأكون ضمن لجنة تحكيم مس عرب. بماذا تعد متتبعات برنامج Fashion Look على قناة 9 مارس؟ أنا بوعد المشاهدين أي مشكلة عندهم موجودة بتختص بالتجميل والشعر أنا حكون دائما معهم لأقدم النصائح ونعمل العلاج. مثل ما حكينا إنه المرأة جمال وجمال المرأة شعرها، هيدا بيفرض علي إنه أنا أكون عند حسن ظن النساء. السيد أحمد سليمان، شكرا لك على استضافتك لنا. أهلا وسهلا فيكم، المحل محلكم، وإن شاء الله بنشوفكم عما قريب. إلى هنا انتهت حلقة اليوم من برنامج Fashion Look. في أمل لقياكم في الحلقة القادمة مع خبير الشعر السيد أحمد سليمان.